хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. أولغا بعد ما عرفت بخصوص حمل أكسانا بتقرر إنها تقطع علاقتها بفيودور. داريا بتطلب من وحدة بتعرفها تسحر يورومالاي لحتى يحب ليديا. أوسيب بيحاول للمرة الثانية إنه يقتل آلتان، بس آلتان بيدافع عن حاله وأوسيبي بيجرح حاله بالسكين. مصطفى بيعمل زيارة غير متوقعة لأولغا ببيتها. بدونهم ما بقدر أعيش، مو بإيدي. انتي فهمانة الموضوع منيح. أكسانا هي زوجته لفيودور وعم تستنى طفل. برأيي المفروض انتي تسافري هالفترة. معك حق. بتعرفي شو؟ حكيك صحيح. أنا لازم سافر. تفضل. ست أولغا، اجا لعند حضرتك مصطفى بك. ايه مو مشكلة، خليه يدخل. تخبي، يلا يلا. بتشكر حضرتك. مرحبا أولغا سافيليفنا. عذبت حالك. الورد الحلو للورد، بتمنى تقبليهم مني، إن شاء الله يعجبوكي. هالباقة كتير مميزة. وهذا كتاب مهم عن تاريخ بلدي، مكتوب بعناية. بتمنى تقري وتعطيني رأيك، وبتمنى أكتر بشي يوم تتشجعي وتزوري تركيا إذا بتحبي. ما في شي من قيمتك. شكراً لحضرتك. بس بتمنى تسامحيني على وقاحتي معك. أنا إجيت بدون موعد مسبق وكنت قريب من بيت حضرتك، وما قدرت أمنع حالي خبرك عن احترامي لحضرتك. شو هالحكي هاد؟ لا، بتمنى تشاركني فنجان شاي أو قهوة. لا لا لا، ما رح أسمح لحالي أخذ من وقت حضرتك. رح كون مبسوطة صدقني. شكراً إلك. بهالحالة بشرب شاي، بس ما بدي طول. تكرم كتير عينك. بتعجبني عاداتكم. الشاي مشروب الروس المفضل، مع أنه بتخلي الواحد يفتح مواضيع طويلة ومعقدة. مزبوط، كل الروس بيحبوا الشاي. تفضل ارتاح لجهز الشاي. شكراً. ماريا، امسكي، حطي الورد بالمي وساوي لنا فنجان شاي لو سمحتي. شكراً إلك. أنا بعتذر. بتتذكر لما وعدتني تحكي لي شغلة مهمة؟ ذكريني لو سمحتي. البنت اللي بتشبهني، بس ما تكون نسيت الموضوع. أنا بصراحة بتمنى من حضرتك تسامحيني على تسرعي بإني اتطفلت عليكي بحفلتنا. يمكن زعجتك إني حكيتك عن الشبه بينك وبين المرأة يلي بعرفها، بس فاجأتني كمية الشبه يلي بينك وبينها. مع إني ما بعرفك، ما عندي مانع أحكي لك إذا حابة تسمعي، بس بدك توعديني يضل الموضوع بيناتنا.
ايه طبعا. رح اسمعك وما رح احكي لحدا. للصراحة حاسس حالي مو مرتاح كتير، ما رح أقدر خبرك كل القصة. بهذا الكتاب رح تلاقي أحداث كتير مهمة صارت قبل حوالي 25 سنة. بوقتها كانت العلاقات كتير متأزمة بين دولنا، ومات كتير ناس أبرياء من عنا وكمان من عندكم، والشوارع تعبت جثث والطرفين كانوا متضررين. وتمت الموافقة على المحادثات الدبلوماسية بعد فترة طويلة، وأنا الدبلوماسي الشاب كنت بين أعضاء بعثتنا يلي انتقلت على روسيا كرمال المصالحات. وانعرض علي اختار مكان للسكن، فقررت اختار بيت أحد البكوات السيد فلاديمير كامسيكوف، وما رفضوني. كان عنده بنت اسمها فييرو، وهي الصبية وقعت بغرامة. أنا حبيتها بجنون، وكرمال توافق كنت مستعد أعمل كل شيء بس لحتى أكون معها. كانت رائعة بكل شيء، مو بس بكل شيء، جواتها كان في شعلة حب، وكانت مرة قوية وشجاعة. هي حبتني كمان وما اهتمت أبداً للفروق يلي بيناتنا. فييرو كانت مستعدة تروح معي لنهاية العالم، بس أهلها ما كانوا رح يوافقوا. كان زواجنا شبه مستحيل إنه يصير. وضعي تأزم كتير وتعبت كرمالها. بتمنى تسامحيني على اللي رح أحكي، بس نحن تعذبنا كتير، لأنه هي كانت مستنية طفل مني أنا طبعاً، وكانت متأملة إنه أهلها يخافوا من الفضيحة ويزوجونا. وهي المحاولة كانت الأخيرة بالنسبة إلنا، بس أهلها وقتها قابلونا بالرفض وما سمحونا نكون مع بعض. وهون تدخل القدر بالقصة. الحالة العسكرية والسياسية بين دولنا تدهورت ورجعونا كلنا على تركيا، وما قدرت شوفها مرة تانية. ما قدرت حتى اكتب لها رسالة ولا حتى ارجع على روسيا ولاقيها. وبعد ما اجيت لهون عرفت شو صار، وخبروني انه فلاديمير كامسيكوف باع املاكه وسافر مع كل العيلة على مكان بعيد من هون حتى يخبي الفضيحة. وهذا القرار أخده بدون موافقة حدا، لأنه سيبيريا بالنسبة لعائلته غريبة وما رح يتأقلموا للأسف. سيبيريا؟ ايه، ومن فترة قريبة عرفت انه يلي اشترى املاكهم توفى من زمان، وبالنسبة لإلي كان هذا آخر خيط. لا أعرف أي شيء عنها. يمكن ما عاد شوف فييرو مرة تانية ورح موت بحسرتها. وحضرتك ما حاولت تعمل شيء؟ ما جربت تدور عليها أبدا؟ كيف بدي حاول دور عليها؟ يلي بوضعي ما بيقدر يبعت طلب رسمي بهيك موضوع، لأنه خطير على حياتي وحياة ناس موجودين بمحيطي، وما رح اسمح لحالي اني اذي الناس كرمال لاقي البنت يلي بحبها، لاني بمنصب كتير حساس، وبالنهاية انا قريب من السلطان وكل حركة الي محسوبة. ايه صح، اكيد رح يحاسبوا. أولغا سافيليفنا، بتمنى تكوني هلأ فهمتي دهشتي وليش هيك نظراتي. فهمت عليك. حضرتك كتير بتشبهي فييرو. بتمنى تسامحيني، ما كنت بعرف انك مو لحالك بالبيت. لا شو هالحكي. هي الخدامة بتكون عم تشتغل. خلينا نكمل حديثنا. بتعرف شو كنت بدي أقول لك؟ إذا بدك هالموضوع أنا بساعدك فيه. يعني معارفي كتار بروسيا. عن جد؟ بس شو هي الطريقة؟ بينوفا بيكالايفسكي صديقتي المقربة، درست أنا وياها مع بعض. رح أكتب لها اليوم رسالة، وأكيد رح تراسلني أول ما تقراها. هاد
أخو زوجي المرحوم واسمه فيودور. منعرف بعض أنا والزعيم، التقينا من قبل. التقينا مرتين بخصوص ابنكن. أولغا سافيليفنا شرفتنا من كم يوم بحفلتنا بمقر السفارة وكانت ضيفتنا، وحبيت إجي أتشكرها بنفسي لأنها تكرمت ولبت دعوتنا. هذا سبب زيارتي إلها. لكن ما بدي أعطلكن. بعتذر منك، ما تواخذني. أولغا سافيليفنا، ما في داعي تعتذري عن شيء. بتشكرك على الحديث اللطيف مع الشاي الروسي، ورح انتظر خبر حلو وجواب من صديقتك على الموضوع يلي حكيناه. ولا تتضايقي، أنا ما انزعجت بالمرة. بالإذن منك. رح رافق حضرتك لبرا. بتشكرك. شو حلوين عيونه يا أمي، لاحظتي؟ بتمنى يتم النصيب بيناتكم يا واقف أمي. عندك، ما في داعي واقف. تخافي وخليكي مبسوطة. يلا قوموا من هون. لوين رايحين يا حلوين؟ طلعوا لي شو معكم مصاري. شو هالوقاحة؟ بعدوا عنا واتركونا نروح بحالنا. سمعتوا شباب؟ قال بدهم ايانا نتركهم يروحوا بحال سبيلهم. عم يتآمروا. من كل عائلكم نترككم هيك؟ انت كبيرة كتير ما بتفيدينا، بس بنتك حلوة وعجبتني. شو يا حلوة؟ طلع عندك بنت صغيرة وأمورة. انقلع من هون انت وياه. اهرب يا ما شباب. بدي اشوفكم هون مرة تانية. كلاب، لو سمحتوا ما بيصير تطلعي انت وياها لحالكم. شكراً كتير إلك. نحن اضطرينا نروح مشوار مهم وضروري. بس بدكم تطلعوا مرة تانية، أنا رح وصلكم. عن جد شكراً كتير إلك. معك حق 100%. ولحالنا ما عاد لا نطلع. تاكلوا هم. ما عاد عيدها مرة تانية. فيد، أهلا وسهلا. شو؟ راح رفيقك؟ شو هي رفيقك؟ ما عم أفهم عليك. مصطفى شو كان عم يعمل عندك؟ مصطفى أجا لعندي بزيارة طبيعية. اسمعني، أنت بتعرف إنه هو صديق أخي وفي بيناتهم شغل كتير. ما في داعي تعطي الموضوع أهمية. هن حاولوا يخطفوا ماريسا، بدك يساووا فيكي نفس الشيء؟ عندهم نسوان وعندهم جواري. لآخر مرة رح أقلك هذا الكلام، ممنوع تلتقي فيه مرة تانية. وحضرتك بأي حق عم تمنعني؟ أنت عم تتهم التركي بتعدد الزوجات؟ وأكسانا شو لكان؟ مو هي مرتك؟ معناها أنا الجارية. لا عاد تحكي. شو لا عاد أحكي؟ اسمع منيح فيودور، أنا ما رح أسمع كلامك وأحبس حالي بين 4 حيطان واستناك تجي زيارة من عند مرتك. أولغا، أولغا، سامحيني. فيودور خلص. سامحيني، أنا حكيت حكي بلا طعمة، آسف. بترجاكي لا تزعلي مني. شو عم تساوي؟ وطي صوتك. ساعدوني. لك العمى بقلبك شو عم تعضيني؟ ساعدوني. لك خلصنا شو شو اللي عم بيصير هاد؟ خلص عم قلك خلص. شو هاد اللي عم بيصير؟ هالبنت كتير وقحة يا أمي. هي نادتني وهلا غيرت رأيها، عملت حالها شريفة وما بدها ياني ألمسها. عن جد وحدة وقحة. لا مو
قدامي لشوف. أما أنت بكرة بيكون حسابك، ما رح مرق لك إياها. امشي. لساتك قاعدة لهلا؟ أكسانة خلينا نروح ننام. فهمي بقى، فيودور ما رح يرجع وانتي قاعدة وصفنانة طول الوقت. لا يجي معاد مهم. مبين عليك كتير موجوعة وزعلانة. اسمعي، قولي لي شو بدك تسمي ابنك الحلو؟ أنا بدي بنت حلوة ورح سميها فيرا ها اسم ماما. قومي نروح لنا، والصبح منحكي شو ما بدك. يلا قومي. روحي انتي، أنا حابة أقعد شوي كمان. طيب خليكي. روحي نامي انتي. وهي هون هيك بتكون صارت صح. وشو عنا هون؟ مين اللي جاي لعنا بنص الليل؟ مرحبا. أهلين وسهلين. شربوا مي للحصان. تكرم، رح خبرهم فوراً. نيل، بدك مساعدة؟ شو واقف عم تعمل عندك؟ سامحيني، شو كنت بدي أقول؟ أنت طعمي للضيف وأنا هون بدبر حالي. شكراً كتير، أنت ما في منك. حضرتك بتحب إني أحضر لك غرفة؟ لا ما في داعي. بلاقي عندك مشروب؟ إيه طبعاً، يلا ثواني. تفضل. هذا حساب المشروب. مع السلامة. اسمعيني يا صبية، تفضل. إذا حضرتك حابة تنامي، أنا بناوب هون وبستقبل الضيوف بالليل وبخدمهم. ايه معك حق، الوقت متأخر كتير. انت شخص كتير طيب وفعلا كتير منيح وخدوم. هلا هذا اللي طلع معك؟
منيح وخدوه؟ بدي أحكي معك شغلة. وأخيرا وين كنت؟ طلع الضوء. شو لازم أقدم لك تقرير بتحركاتي؟ ايه مانك مجبور، ليش لحتى تخبرني؟ ما أنا أكسانة وبتحمل. ماني ست من المدينة بدها تفاصيل حياتك، أنا بتقبل لأني بنت من الضيعة. تعرف إني ما رح سامحك، وما عاد بدي أحكي معك بشي، نقلع من هون فوراً. عم ترفعي صوتك على زوجك؟ عم برفعه. شو فيك تعمل؟ خايف يسمعوا الناس؟ ما بدك الجيران يعرفوا إنه زوجي خاين وواطي؟ أنت واحد واطي. لا خلص اخرسي. يلا اضرب اضرب، يلا اضربني، يلا يا واطي اضرب. تيودور، اطلع لبرا. بسيطة. يا وقحة، انت ما تستحي على حالك؟ بتنادي الولد لعندك وبعدين بتقلعيه؟ مو أنا يا خالك لاديفيا، هو إجا لعندي وحاول يغتصبني، أنا ما ناديت له. بحلف لك إني عم بحكي الصدق. اسمعيني منيح، على فكرة بصدق كل كلمة ابني بيقولها، وهي آخر مرة بسامحك فيها. إذا بتفكري تعملي شي غلط بالمطحنة وقتها بدي قلعك مثل الكلبة. أسشكا، وين ديمتري؟ ما شفته؟ راح من هون، ما بعرف بيرجع ولا ما بيرجع. شو عم تقول؟ أنا ما سألته، بعد يلي صار ما بده يضل هون ولا لحظة. شايفة هاد كله بسببك، بسببك راح لأنكم ظلمتوه. انتو ظلمتوه كتير. ما ياخذني لاني عيطت عليه. ايه روح بلا رجعه. مو مضطرة اخسر ابني مشانه بعد كل هالسنين، ما هيك؟ اذا حابب يحارب بعيد عن ابني. ايه وانتي بنفسك رحتي لعند المحترم ارتيمي؟ ايه طبعا، والمكان هنيك عن جد كتير مريح، والمحترم ارتيمي مبارك وكأنه قديس. وبيساعد الناس بالنصيحة والصلاة. ايه ليديا مثال، نصيبها كان واقف وما في عرسان، بس بعد ما دعالها تعرفت على عريس لقطة وقربت تتزوج. دعاء مستجاب. حارس حدود مميز. والتبرعات شو وضعها؟ منكتبها بكمبيالات؟ ولا الأفضل إنه نعطيها كاش بإيده؟ ولا شو الكمبيالات؟ فيك تحط مصاري بصندوق التبرعات، بعتقد هيك أسهل إلك وللمحترم، ما بيوجعك راسك كمان. ما بدي حدا من الناس يفكر بالسرقة، أنا بدي أعطي المحترم 1000 روبل، بعرف مبلغ كبير بس مشان يوزعون، هو أكيد عادل ورح يعطيهم لحدا محتاجهم. 1000 روبل؟ إيه، أنا هلأ بدي كفر عن ذنوبي كلها، لهيك بدي اتبرع بهالمبلغ، ومثل ما فهمت إنه المحترم بيعرف يتصرف فيهم. إيه ليش لا؟ بس السيد أرتيمي ما بيعرف يتعامل مع الكمبيالات، هو زلمة بسيط، لهيك عطيه المصاري بإيده. شكراً، انتو ساعدتوني كتير. أنا بدي روح على غرفتي ارتاح شوي. وشكراً على الضيافة، الفندق حلو ومرتب وما في منكم ومن خدمتكم لطيف. شكراً إلك وأهلا وسهلا فيك. بتمنى أنك عطول تكون مرتاح عنا. هذا التاجر فقد عقله بعد ما كبر، عن جد مجنون.
هاي الدنيا منشقى ويا دوب نكمل الشهر. وهذا المجنون بده يتبرع ب1000، يعطيني 100 منهم. معك حق أمي، المحترم مو بحاجة لهالمبلغ الكبير. لو معنا هذا المبلغ كنا زبطنا الفندق وكبرناه. يا ليديا هذا الحكي مو منيح. يعني شو بدنا نمنعه إنه يعمل خير مع الناس؟ كنست الأرض وجاليت كل شي بالمطبخ وطعميت الخيل كمان. إذا ما في مشكلة بدي روح ساعتين وارجع. مو مشكلة، أكيد فيك تمشي. إيه شكراً إليك. بقدر شوف فاسيلي بيك؟ أنا فاسيلي، شو بقدر ساعدك؟ طلبوا مني أعطيها لحضرتك. إلي؟ ومين طلب توصلها؟ قالوا لي إنه لازم تقرأ الرسالة فوراً، هذا أمر طارئ. تفضل. عفوا يا بيك، فاسيلي رجع لهون، طالب يشوف حضرتك. خليه يفوت. فاسيلي. أهلا وسهلا فاسيلي، ما توقعت أنك ترجع بهالسرعة. يا بيك، المعلومات مهمة كتير، لهيك قررت ما أتأخر عليك. لكان عود وخبرني. عثمان. نعم يا بيك. جيب فنجان قهوة لفاسيلي. بابا، فاسيلي كأنك رجعت بسرعة. ما قدرت طول يا خان. عدي معنا أقول. فاسيلي، يلا بسرعة خبرني شو القصص اللي عرفتها. شو أخبار صديقتي زليخة؟ ما بعرف من وين بدي بلش بالكلام. بلش باللي بدك إياه ولا توترنا. زليخة ميتة. بابا، وشو بخصوص رسالة أنا شورفان؟ وشو حكى المنجم والبصارة وكلامها؟ استني أيقول، اهدي. خلينا نسمع فاسيلي أول شي. كمل فاسيلي، بدي أعرف كل التفاصيل. أكسانا قالت لي ما بصير ناكل هي الشوربة لأنه فيها فلفل كتير. بس اشرح لي كيف بيقدروا ياكلوا الأكل بلا فلفل؟ صدقيني ما بعرف زليخة خانم، بس الناس هون ذوقها بالأكل مختلف عن تركيا. زليخة خانم؟ شو هالصدفة الحلوة هي؟ ليش خفتي مني هيك؟ وقف عندك، انت شو بدك منه؟ اهدى رومان، هذا بيترو اللي أنقذني من الزعران، حكيت لك عنه. يعني صديق وفي؟ ايه، سمعت شو قالت لك؟ وليش خفتي مني لهالدرجة؟ أنا ما بتمنى لك إلا تكوني منيحة. أنت بتعرفي قديش بعزك، بس بنصحك لا تتجولي كتير هون. الأتراك معبين المدينة وكتير أخذين راحتهم بقسطنطينوف. ليش لحتى ياخذوا راحتهم بالمدينة؟ لأنه مصطفى وكل السفارة صار مقرهم الجديد بقسطنطينوف، وهذا مقر السفارة الشتوي، وأنا خايف عليكي كتير. رجاله منتشرين بالمدينة وبخاف بأي لحظة يشوفوكي. صعب يعرفوكي بهاللباس، بس ما حدا بيضمن شو ممكن يطلع معهم فجأة. بيترو، شكراً كتير لخوفك، بس هلأ صار في مين يدافع عني. هيك لكان. رومان، تشرفت بحضرتك. ممتاز. بعتذر لأني خوفتك بهالطريقة، بس حبيت نبهك مشان تاخدي حذرك. انتبهي على حالك. تشرفنا. شكراً إنك دافعت عني، أنت كبرت بعيني. هذا الشخص ما عجبني، بين عليه منافق. بس ما في داعي تهجم على الناس قبل ما تعرف مين هنن. أنا بأمرك يا خانم. خلاص لا عاد تناديني خانم.
قولي خان بيك قالكن الحقيقة، وعم يقولوا إنه المنجم هو سبب موت زليخة. مين كان مفكر هيك؟ وشو مشان اللي قالت لي اياه البصارة؟ يقول كيف فيكي تصدقي له هذا الحكي؟ هذا تنجيم. قولي خان بيك تصرف بنبل ورجولة كبيرة، وهو عم يتعذب كتير بسبب زليخة. شفته عم يبكي على قبرها. وأنا كنت واثقة إنه زليخة لساتها عايشة، بس كل شي بإرادة ربنا. ايه يا بنتي، شكرا فاسيلي، تقدر تروح. لو سمحت يا بيك. شو بدك؟ بقدر أطلب من حضرتك شغلة صغيرة؟ ايه طبعا. اسمحوا لي روح على روسيا، بصراحة أولادي بعدهم هنيك لهلأ ومكانهم هون. اسمحوا لي روح ورجعهم معي. فاسيلي، أولادك هلأ صاروا كبار، إذا بدهم بيرجعوا لحالهم، وأنت مدير أشغالي وأنا بحاجتك هون، وخاصة قرب عرس يقول. لهيك يلا روح على شغلك. سكروا البوابة. مرحبا يورمالاي، سامحني على هالفوتة بس جاي بشغل. أهلين فيودور، ما في مشكلة، نحن مو غرب. لوين رايح أنت؟ مزبط حالك على الآخر، عندك عرس؟ في عندي شغلة مهمة، بس إذا بدك مساعدة خبرني قبل ما أروح، بساعدك باللي بقدر عليه. اسمعني، كان بدي أقول لك رجالنا ما عاد كفوا، والتهريب على حدود شغال كيف ما درنا وشنا. بقى فكرت بهالموضوع ولقيت له حل، ولقيت إنه مو غلط نجيب رجال. لا، هذا الحل مو مقبول. ما بنقدر نوثق بأي حدا. روح لعند رجالك. وبشوفك بس كون فاضي. عن إذنك هلأ. مدري شو اللي صاير لك. أنا سمعت إنه الضيف رح يعطي لأرتيمي مبلغ 1000 روبل. التاجر رح يطول عند المحترم أرتيمي ولا لا؟ جاوبني. مثل ما قال رح يضل فترة، لأنه بده ينطر لتجي المصاري من كوستانتينوف ورح يلحقوا فيه موظف عنده من السوق لحاله؟ مثل هيك واحد رجالنا بيخلصوا عليه بشربة مي. مو صح، الشغلة مو سهلة بروبوفيتش. التاجر كان مطمن وحكى عن زلمته إنه كتير قوي وبيلعب مصارعة وبيعرف يستعمل سلاح. وكيف فينا ناخد المصاري بدون ما نعمل مشاكل؟ اسمع، بدها تفكير. تحمل صندوق التبرعات وبتهرب وما حدا بيحس علينا. احمل الصندوق واهرب؟ انت بتتذكر لما خطفنا هديك البنت القوية شو صار؟ ما بنسى كيف قدروا علينا وهربت منا من كتر ما كان في رجال حواليها. معناها لازم نفكر بحل تاني. ايه فكر يلا، بس بسرعة.
لا بيتروخا، هدول ما بيكفوا حق المشروب. استنى شوي ديمتريتش، هلأ بشوف بلكي واقع هون ولا هون. تعال نشوف هداك الزلمة، بلكي بيعطينا مصاري وبيشرب معنا. مرحبا يا شب. ما بدك تشرب معنا شي كاسة؟ اشرب؟ ايه شو؟ ما بتحب تشرب معنا؟ لا، لازم امشي فورا. لك اعطينا شي على الأقل، نحن كتير محتاجين. مبين واحد من الأتراك، لهيك رفض يشرب معنا. لك وحتى ما أعطانا ولا شي. تعال هون. هاي مرحبا يا شب. عم تحكي معي؟ ايه معك. ليش عم تطلع بالارض؟ لا تكون مضيع شي. ممكن يكون مضيعنا. اللي معك مصاري ولا فقير؟ لا، ما بصير ناخد مصاري من هيك شب حلو. اتركوني بحالي انت وياها. ما معك مصاري كان فيك تقول من الاول. شو هالصدفة الحلوة؟ أوسيب؟ أنت شو عم تعمل هون؟ عم بتشمس. ومهضوم كتير كمان. قوم تفضل خلينا نروح لعندي. استأجرت غرفة مو بعيد من هون، لا تخاف ما بتتعب. خلينا نروح. تفضل. أوف، لا تواخذني، بس ما عندي أكل غير الخبز. بيمشي حاله. أنا كل النهار مو آكل شي، وما نمت بالمرة كمان. طيب إذا بدك فيك تنام وترتاح. لا مو هلأ. أوشيب؟ ها؟ أنت تربيت بتركيا؟ إيه بتركيا. معناها لازم تفهمني. بس اجيت على هالبلد حياتي تدهورت وانتهى مستقبلي. شو بتقصد؟ ولا شي. كنت بدي أقابل مصطفى بيك وأطلب منه أرجع على الخدمة. يا بيسامحني يا بقرر يقطع راسي. ما عندي مشكلة فيها. أنا فهمانك كتير، وأنا كمان مشتاق لتركيا. الغربة مو لإلنا يا ألتان. لازم دبر مصاري، بدونهم ما بقدر أوصل على تركيا. شكراً على الضيافة، أنا رح أمشي. ما نسيت قصة قبل ميد ما؟ أقعد هون شي يومين وبلا مشاكل، وأنا بفكر كيف ممكن أبعتك على تركيا. أنت فيك تساعدني؟ طبعاً فيني. أنا لازم أمشي. الأحسن ما تروح على مقر السفارة، خطر. وبالمناسبة كلاديفيا بعتت لك مصاري أجار شغلك. قولي خان بيك رح يفرح كتير ورح ينبسط مني لما أجيب له هالانكشاري عايش. راسي. لك انت كيف نايم على تختي؟ يلا قوم بلا قرف. قوم، ما في داعي تنام على فرشتي النظيفة. قوم يلا خلصني. بحالي، راسي عم يوجعني. ما كان في داعي تشرب لحتى يوجعك راسك. يلا قوم قوم. لك ماريسا، عن جد انك وقح. آخ، على حد علمي ما شربت كتير بالفندق، بس يمكن الفودكا
كانت مضروبة ومو نظامية. لك تضرب. امسك. خذ اشرب منه. يلا خلصني. اشرب واصحى شوي وشوف لوين وصلت حالك. أكسانة مع حق، الأحسن تربي ابنها لحالها وما تكون مع زلمة مثلك. لا قلت لك حاجة تصرخي. ايه روق. لا تصرخي امسك. أعطيني الأشاط. ولا تفكر تروح على البيت، سمعتني؟ وخلي أكسانة ترتاح من قرفك شوي. تضرب شو غبي. كل شيء جاهز يا خانم. تمام، يعطيك العافية. عم تلمع. نظفتها. خود هي. هو إمتى بده يجي بقى يا أمي؟ يعني هو المفروض يجي اليوم لأنه أكيد مشتاق لي. لا تخافي حبيبتي، رح يجي أكيد. أنا رح روح عبيلكن مي، لأنه المساء رح يجي ضيوف وحرام يجوا ليتحمموا ما يلاقوا مي. روح نيل روح. قديش طلع قلبه طيب هالنيل. مو مثل مينا. طيب امتى ناوي يجي؟ خلص بقى ليديا، ما في داعي تتوتري يا بنتي. ومثل ما بيقولوا نصيبك رح يصيبك وما رح يتأخر، وهلأ ما بتحسي إلا إجا حبيبك. بتمنى يجي بسرعة. اوه شوفوا كيف يورمالاي مطقوم كأنه رايح على العرس. ايه لا تستغربي، ليبوشا قالت انه قرر يتزوج يورمالاي. عن جد؟ كان لازم من زمان، يعني قد ايه بده يضل عزابي؟ وليش لا يلاقي بنات من غير مكان؟ شو ما في عنا بنات بالضيعة؟ انت رايح لبعيد يورمالاي؟